الاخوان متواجد عندنا واحد الاخ، مرحبا بك اخويا. بارك الله فيك اخويا، تشرفنا بالاسم ديالك. مرحبا. عبد الفتاح الغيدر، تلعب في جمعية الكلية هي الجديدة، وهذا العام ان شاء الله راه دايرين تنظيم في كازا مدينة الدار البيضاء، وحسن لينا شرف نتواجدوا عدد المواليع. بارك الله فيكم، مرحبا مدينة بك. الداخلة، وتبارك الله راه عندهم حميمات في المستوى، خصوصا هاد ال couple هادي كما كنقولوا couple d'or. هذا راه ديال بوزه. ديما تبارك الله ذكية، مواصفات فيها عالية تقريبا، مساهيل ما شاء الله. والله يسخر خونا حميد. الله يسخر خويا حميد، حميمه تبارك الله في المستوى. هاد الحميمة ديال الاخ ابو عمار. عمار في مدينة اكادير. انا خويا ابو عمار، هادي النتيوه ديالك، هاك هاد النتيوه راه اسبيجو، اللهم بارك. حميمه تبارك الله في المستوى. ها هي نيرفوزه. هاد نيرفوز يكون في الحمام. شوف اخويا تولع في التخير تاو، قول لنا ايش بان لك فيه. جيب لك خذ. الذكر هذا ديال الديربيه، شي هذا ماشي ديال الجمعية، شي ديال الديربيه. هذا تبارك الله حمامه خيرنا ما عند بطل، وبطل كبير من العيار الثقيل في المغرب كامل، مع سعيد جلاد، نوجهوا ليه التحية يا ولدي. الله لينا. وفيها النشوة، فيه النشوة ديال الاخ اكركاو، تو نوجهوا ليه التحية. تحية لك كركاو. ميمه تبارك الله في المستوى عالي، والله يسخر لخونا حميد. الله يحفظك ومرحبا بك عندنا اخويا. بارك الله فيك. مرحبا بك اخويا. لاحتنا الاخطار وجينا لمدينة الداخلة وتولعنا. مرحبا بك اخويا، الله يلا مرحبا بك. واه nerveuse اخويا، بردو الله يسر. جينا نتكر على النجوى. هادو راه ولاد. نتكر على النجوى. هادو راه ولاد. خلي النجوى اسبيجو داك الشيء، ولكن هذا فيه واحد فيه دار ديال هادو راه ولادو بجوج. ما لاقيش هاد ال couple معاه، لقيتيه؟ هادي يلاه، هادي هذا لقيته مع ديك المتوليش ديك الاول الزرقاء، هو اللي ديت لقيتها معاه. لا مع اسبيجو. لا لا جديد ولاد غنجيبهم لك، لقيتها معاه. ها؟ ام ديالو هي حمراء. لا هادي امو ديال سميتو ولكن كازا سليماني، مشات ليا هادي امت هذا وامت هذا، مضاربة مع هذا. قريب للحمراء في الجناح. سليماني كاين في مدينة كازا، تحية ليك. النتيوه الحمراء في الجناح ديالها. قريبه الحمراء. نشوف المواليح. السيد راه في مدينة الداخلة تبارك الله عنده حمام، راه خيخدو مقدي الحمام مشى مع الاخ نعيم وهشام، تنوجهوا ليه التحية. هو ما عندناش مع وكي قال هذاك حمام ديال المغرب كامل كاين هنا في الداخلة. كاين في الداخلة والله العظيم، ها نعيمو ها بانا ها كاع تبارك الله المولاد جبنا ولاد. هاد الريشة حميد راه مضروبة عندك. قال لك ديال تاع نعيمو كان عندنا كان غنجيبو لك نعيمو، ها هو كاين. قال لي ما كنقبلوش حنا، قلنا باش نقبلوه ما عندوش. ما عندناش معاه، قلت لك. هذيك المعقول. هو يوسف الصديق حتى هو كنوجهوا ليه التحية، ديال الهولندية. انا عيمو اخويا. انا هشام. انا عيمو اخويا، هشام. مبنتر بحالك. والله الا قصيور بحالك يشبهني، قصيور صحيح. حتى هو عندنا مع لونطريما هشام. بلاكيم بلاكيم ولاكيم ولاكيم كيلعب في الكيك بوكسين. هاد ذكر لي الذكر هذاك كنت شديت من عنده وقال لي يا ودي كان عطاني شي واحد cadeau، ماشي البراك عنده، كان عطاني شي واحد cadeau. من بارك الله خونا هشام، اجرك الله في الوالدة ديالك. واخويا هشام بارك في راسك بهذا المنبر اخويا، الله يصبرك خويا، الله يجعله مغفر الذنوب. نقدموا لكم واحد البطل اللهم بارك، الاخ حمزة. تحياتي. الله كي داير اخويا حمزة؟ الحمد لله. كي غادي مع الولاعه موجد شوية؟ الحمد لله. اودي الخوف منك اودي ربي يدير. الله يخوف منك والله. كان واحد النهار مع الدراري، مع الشنابريه تما، ومع طارق الحمام ومشتو، ويقول لي حيان عليك هاد الحرام، هذاك الشيء راه كيدور اخويا. عطيني تمشي، اللهم بارك، تبارك الله، تيدخل البحر وتيدور ويرجع. قلت له معنا ابراهيم جغم، قلت لي انت شتي حمام حمزه؟ وقال لي ديال المتالق. قلت له هو حمام حمزه، ترى تدخل البحر، تبارك الله، اللهم بارك اخويا، الله يسخرك اخويا. شوية زيد. لا لا، بالبراد. ومن هذا المنبر تنوجه التحية للاخ عزيز وحدي الدار عمر دار، رجل ما معنى الكلمه، شحال من عام ما عمرنا سمعنا ليش ديفو. والله الا نهار الله زين هذا. يسخر ليه والله يحفظو منو مرضي. نهار زين هذا من ثلاثة مواليه، تبارك الله، البطل اخ حمزة وهاد السيد هذا خويا، مرحبا بك، انت وتولع فيها. الاخ حمزة هو راه على رسول الله، اللهم بارك، راه ان شاء الله باقي جاي. مازال مازال. كي جاتك هاد الانتواء؟ ما بيش ماشي حسن جدا. الصلصاليه، الصلصاليه، الصلصاليه. لا، لا بأس به. الصلصاليه زوينة ديك الصلصاليه. صاري. ديك النهار شراها، كنت غادي نديها ليه. هي والتكار الاخر ديال طوبي. طوبي هي الكبيرة اللي عجبتني، والتكار جاتني ناقصه على النجوم. شنو زوينه. النجوم زوينه، التكار انا دوك المواصفات نعشقهم اكثر من راه ولاد السلساليه مع داك الذكر اللي قلت لي ما ضربتيهمش، راه هما هادو. يا الاخ حميد، العام الجاي واقيلا ما كاينه اش حط قلبك. ودي هاد اللحية هاد اللحية راه عينينا، راه عينينا خويا حميد. تيبان لي هاد اللحية ما كاين ما تحط معاها. مخزز. راه عينينا. نوجه التحية للمخزز. آمين، آمين. اصحابك اللي كنتي تعرفهم. اشبح طيح. شدنا بالاوديوات ديالك هذا المخزز. زينة صاحبي، زينة ديك. وكنوجه التحية للاصدقاء ديال كازا. الاولى عام هاد ماشي العام التغوبيشه. راني ان شاء الله لاعب عندكم ان شاء الله، وفي البرنوصي وفي النخبة ان شاء الله. الاخ باسيم كنوجه ليه التحية للاصدقاء ديالنا، محرر. رشيد. ازالي. الطور غادي معاه تمشي معايا. ميلود الشان، الصديق الوفي خالد والرادي. خير رشيد وطور، هذا راه ولد ولدك. والله يا ولد. ولدك الهولندي ديال لا، في النخبة هو هاد العام جاو. رشيد كيلعب في البرونسي. باللي جبدنا النخبه، نسيت واحد الصديق بطل ديال جمعية النخبة سنين، اخ السناوي عبد الرحيم، الله خير، تشنشيط العود. تشنشيط. شي زينة بالطحون. انا تبارك الله. غادي محسنة محسنة ولا؟ لا، ماشي زوين، ماشي بحال الاول اخويا، الاول راه عباد الله كانت تتخرب. واش عطات ديك السلساليه على تذكر ولا لا؟ انا ها؟ انا انا تكرر. شوف فيا، شوف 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 شوف، اللهم بارك. هي هذيك هي. خليل. لا، الفراخ ما تقلبهمش، نيربوسي. ما يعطيكش. تيبقى يدير. ما انت كيكبر عندي الجمام ديال المسافة. ما باسيم 2000 ورا يا باسيم. لا، 2000 week-end باقي 2000 ورا، الا باقي كنسمعوا عندنا حنا. وراه حمامو كامل عند الهندريكس. هو حمام فين كامل هو سميتو، ها شكون اللي عند الناس؟ باسيم حمام الناس. ولا قلت لك الفان وارو. 2000 ورا، ولكن قليل، ما كاينش سميتو.